ديما ونشري حتى ديسكيتها، لاني كل ما نشوف العقيد ابو شهاب تخطر علي انت على طول، مش عارفه ليش. ابو شهاب يشبه لي. يا ميت هلا وسهلا بابو شهاب، ولك احلى كاسة شاي يا ابو شهاب. مين؟ حسين. حمرا. ايه حمرا. حمرا حمرا. ولك حمرا. حمرا وجراية ما بتاكل شعير. ولك يقبرني هالدم الخفيف. بدي اياك تفتح عينك على الحارة، ما بدي اياك تحل فسختك يا الكانون وتقعد تقربح في الشاي. بدي اياك تفتح عينك مليحة. الجنين الازرق بيدخل الحارة بتقلي عليه. كون هاني ابو شهاب، ما توصي يتيم على بكا. ايوه، واللي خلق الكون ب7 ايام لك وحق سيدي مرعي رائد جرديني وراس العزوز، لما بيجي يوم واعرف مين بيسرق البمبلي والدينموات تبعية الحارة. وانا يا ابو شهاب، انا ابو شهاب شكلي ما بحكي. ايوه. امسك. شو ها؟ شوي زريعة كسد عليهم. وحدوه وحدوه وحدوه. ولك ماني مرتاح له هالولد، ماني مرتاح له. انا شاكك فيه هو اللي سارق حمار عيت بالحجاجات. بخاطرك. الله معك. بدي اياك توصلني. انا معي ضغط ومعي سكر وبخاف اوقع في الطريق من الهبوط. ولا انت خايف ولا معك هبوط ابو اليه؟ لك اخرس انت حلقك، ولك ابو شهاب ما بيخاف، ما حزرت. هلا بدك توصلني ولا ما بدك؟ واذا ما بدي؟ اذا ما بدك بنام عندك هون. ايه احكيك هيك من الاول. يا قلقلوكي الحماسي حمسوكي، عكاست الشاي شربوكي. يا قريا يا يا قلقلوكي الحماسي حمسوكي، مع كاست الشاي شربوكي. يا قريا يا قلقلوكي الحماسي حمسوكي، مع كاست الشاي شربوكي. يا قريا يا يا قريا. اهلين خالي، اهلين. اهلين. رضاك خالي، رضاك خالي، رضاك خالي. ولك خلاص ملكنا روايل يلعنك. امرك خال امرك، كذا وزنك كليين فلفل محشي ودلاع على الموس. لك احلى كيليين محشي ودلاع على الموس لاحلى شيء معتز بالحاره. ها تسلم تسلم. عامله محشي اختي سعاد؟ ايه. بتفضل عنا اليوم؟ لا ما باكل منها سعاد. ليش؟ امك مرطازه. لك وجعتني منك يا خال، وجعتني. وجعتك؟ ايه وجعتني. لك الا انك عين ترفعها في خالك يا كلب. وجعتني يا خال. شرفاط؟ ولك والله لشرفتك شرفيطه، ما شرفتك شرفات يا شرفاط يا مشرفه. ابو شهاب لك زلطته للولد، زلطته. اي اي وجهه طاح. ايه. يا قليا يا قلقلوك. ايه ولك يلعن هالصوت. حمسوك. ايه الشاي شربوكي. الله يكون بعونه هالقلية. يا قلقلوكي الحماسي حمسوكي، مع كاست الشاي شربوكي. ولك يلعنك ويلعن هالصوت، لك روح بيع بعيد عنا يا زلمة. سيبني يا عمو ابو شهاب استرزق وبيع علي. ولك إلك عين تعيدها من تاني؟ اسمع، روح من هون، روح، ولك وجهك يجيب 7 ايام قبلي، وحياة شواربك اللي على عيونك لو بسمعها مرة تانية بقتلك. ها روح. والله لا اروح اشتكيك لابو النار. ولك ولا ان شاء الله يسكك حمار، ان شاء الله لا بحس فيك ولا في ابو النار يا سنكوح. روح تسنكح بعيد، روح يا سكروني. ماشي، روح يا نو. عليا عليا الأراكي. ولك يلعنك يا نو. خصيلة، انت يا خصيلة طيحة السعد. جاية مرت عمي، جاية. يلا يلا. نعم مرت عمي، نعم. يلا تعالي هون. انت طول النهار وانت نايمة بالأوضة. تعالي ساعديني شوي وقشري البصلات. لا شو بصلات ما بصلات مرت عمي، ابن عمي منبه علي ما بقرب على البصل بنوب بنوب. شو وانت على راسك ريشي ولا على راسك ريشي؟ انا قلت لك راح تقصري البصلات، يعني راح تقصري البصلات ورجلك فوق رقبتك كمان. ما تعصبي مرت عمي، شو عليه؟ بقشر البصلات. قشري البصلات. تقبريني انت والبصلات يا حق. بقشر مرت عمي. غزول، فوتي فوتي، ما في حدا. تعي نكسر السفرة سوا، تعي. ولا لا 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 على قامتي ولك عالشوفة. غزول بتقشر بصل؟ ايه عم تقشر بصل. اقعدي اقعدي وقشري معاها البصلات. يعدمني اياكن يا حق. يلا يلا. يلا يلا. آويها ابن عمي شمس والباقي نجوم، وآويها واللي يكرهك يا ابن عمي ما يجيله نوم. آويها آويها واللي ما تقشر البصل ما تقعد معاي بنوم. آويها قول. بيرضيك يا ابن عمي بقشر بصل؟ وأويها فكني من الوجيج، وأويها نبي نتريح، وأويها اقعدن فيها. وحدوه وحدوه. ولا انت شو بدك؟ الله وكيلك عقيد، انا كنت مصلح المزراب تبع بيتي فوق الاسطوح. عم تصلح المزراب بالصيف يا ناقص؟ والله عقيد شو بدي اعمل عقيد؟ في الصيف؟ شو بدك فيه المزراب بالصيف؟ ولك يا ناقص يا باسكال، عم بتبسكل على جيرانك. الله وكيلك عقيد، والله وكيلك ما بسكرت عقيد، الله وكيلك بوس ايدك، بوس ايدك عقيد، لك فوزية فوزية فوزية، بعدين تردت لي وتسوح لي مرات الحارة عقيد. اصلا انت الدمان مو بيدك، الدمان بيد فوزية. الله غارب عقيد. انت شخشيخي. سامحني عقيد، بوس ايدك، سامحني عقيد، بوس ايدك. ولك بنتك فاحت، في ناس شاهدين عليك، ريحتك فاحت يلعنك. روح يا معفن، روح. عمي ابو شهاب، عمي ابو شهاب. شو بدك؟ لك ابو النار جاي شورنا، جاك في الدكان وسأل عليك، بس انا قفلت الدكان وجيتك دغري عشان ابلغك. ولي؟ فمه مجير. قلت له اني انا هون؟ ايه وفمه مجير. فمه مجير؟ راجيله راجيله. مو صامتها؟ لا مو صامتها، بس راجيله ناوينه على نية. قول له ابو شهاب مو هون. لا. ما بقدر عليه، ما بقدر على ابو شهاب. لك هد عليه، هد عليه. ما بقدر يا عم، ما بقدر، رجلي عم توجعني. والله؟ ولي؟ ابو شهاب، يا عيب الشوم يا ابو شهاب، مو عيب على شواربك بتلز راجل يطقطق على حاله ويبيع فعلية؟ يروح يبيع بعيد عنا، اصلا انا ما بحبها، ما بحب هالقلية، ما بحبها اخي بالنار، ما بحبها، ما بحبها. ما بتحبها ما تاكلها، ما تعمل لي مرجلة على رعد هالريح. ابو غالب. نعم. روح بيع قليتك وين ما بدك وما تعدل عليه، لو جاه شورك واحد انا افعص له رقبته، فهمان علي؟ ما حزرت، ما حزرت ابو النار، ما حزرت. ولك لو بسمعه بيقول الي مرة ثانية والله لا انغزوا. يا عيب الشوم يا ابو شهاب، عم تسحب عليه شبريتك؟ وبسحبها عليه اكبر منك. يلي بده يتحدى هي حرام يتأدى، في مين بيحمي الدار بالحق يسود حدا. عنا ناس سكرتية بالصبر بيتحلوا، بس العواينية رح ينهانوا وينذلوا. والخاين يا ويل ويلو يا ويلو من الله، والخاين يا ويل ويلو يا ويلو من الله. الله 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 الله. نغصته. شلط ابو النار، ولك شلطته. هذا وين يا هو، هذا وين، هذا وين يا هو، هذا وين.